صباح الخير يا ام فتحي. صباح الخير يا ميشا. مش تحاسب يا عم خير. انت بتقول ايه يا هلا؟ قوم يا ميشا معلش. البنطلون اتقطع يا عم خيري. ما انت اللي مش عارف تمشي في الشارع. مش تمشي في الشارع كويس يالا. خلاص يا عم خيري حصل خير خلاص. لا ما خلاص. ايه هو انت في وقعه وشتربه كمان. ما تخليكي في حالك يا ام فتحي. جرايه يا خيري. انت هتفتري على الخاله ولا ايه؟ صباح الخير يا ست الرجاله. يا اختي الغالي. صباحك ازرق يا روح امك. اصحى. شكريه. راجل قوي. وانت يا اختي يلا على فرشتك. حاضر يا اختي حاضر. تعال. انا؟ حاضر. غسلت وشك وايدك؟ متشكرين قوي يا ست حسيبه. تعال. خد القطنه بصبغه يود دي حطها على التعويره اللي في ايده. مفيش مكركروم لحسن اليود بيحرق قوي. يا تجمد ياض اجمد كده وما تبقاش حرمه. انت طيبه قوي. انا ما كنتش فاكر كده خالص. طب يا اخويا. حلوه. بتقولي يا روح امك؟ مش قصدي انا اقصد يعني انك حلوه شويه يعني. طب يلا نجر من هنا. يلا. حاضر حاضر. يلا. حلو شوية يعني. ياد زوق عجلك ياد. الواد ده عبيط ولا ايه؟ أنا مش عايزك تاخدي حاجة من هنا خالص. كل حاجة موجودة هناك في الشقة الجديدة. وفي هناك بقى مصالح ايه؟ شاهد. أحلى من هنا بكتير. طب والمصلحة هنا شعبان؟ شوف يا ولية تقول لي ايه؟ مصلحتها فقر. بقول لك هنعدي الناحية التانية. هنعدي جسر السويس. مصالح ايه؟ زغابة. اللي تشوف اخويا. ماشي. فك الباب اللي مش جاب همه ده. ما انا لسه عندي هبلبعه يعني اخويا. شوفي. مساء الخير يا ست حسيبة. اهلا يا ميشا. نص الكارت احمر. انت بتضرب؟ لا والله ده الفرق. انا قلت اجيبهوله عشان اشوف. يلا حسيب الاكل هيبرد. حاضر يا اخويا. ود لما يخرج المعلم يبقى تعالى. حاضر. يلا مالك يا بت؟ لا سلامتك اخوي. انا بس يعني دورت الكلام في دماغي كده ولقيت ان مش هينفع اسيب الحار. الناس هنا عارفيني وانا عارفاهم كده. بقول لك شقه جديده وطيران بس مش هنسيبها يعني. اللي هنا الزباله اللي هنا. لا يعني ما بين هنا وهناك. لا انت اتكل على الله اخويا وبقى تعال شق عليا. اشق عليك براحتك حسيبه. ماشي يا اختي. ماشي. انتي رحتي بسرعة جدلية حسيبة. هو انتي اي حد يقولك كلمة حلوة تجري عليه على طول كده؟ يعني فكرك يكون بيلعب بيها كماليا؟ خريص ده انا قطعه. هو انتي يا شرق يا غرب؟ لخبطتي يا ام يا كماليا. طب مش يمكن يتجوزني؟ يا لهوي مش عايزه تتجوزي يا حسيبه؟ امال همشي معاه في الحرام يا وليه؟ هتجوزه طبعا. مساء الخير. اما انا رايحه لنفينا اتفك معاه بكلمتين. براحتك يا حبيبتي. ولو عايزه ما ترجعيش مش هزعل. يلا. اللي ما عارفين نجوز دي هنجوزك انت يا حسيبه. هو بقى فيه رجاله؟ ماليش نفس يعني يا كمالي. مش قصدي يا حبيبتي. انا قصدي يعني كان فينك من زمان؟ كنت بشتغل عشان ما اجوعش وعشان اودي زيارات لشعبان. ولا نسيتها كمالي الايام السودة دي؟ الهي لا يرجعها. بص يا حسيبه
انت تتقلي شويه لحد ما تعرفي ميته ايه.